ايه ده؟ يا بركة ضحك يا اما. الو يا معلم، انا هربت منهم وجيت عند المحل اللي انت قلت لي عليه. الراجل لابس تيشيرت اسود ولابس بنطلون مقطع ولابس الكوتشي. ايه يا صاحبي؟ بتقول ايه يا معلم؟ اديلهم البضاعه؟ ماشي، خد يا صاحبي استلم الحاجه. استلموا الحاجه يا جدعان. يا اخويا الكلام ده يا اخويا. يا صاحبي ثانيه بس استلم الحاجه. معلم مين وجبسة مين يا باشا انت مش الحاجه بتاعتكم. بتقول ايه يا معلم؟ الرجاله بتاعتك مش عايز تستلم الحاجه يا معلم. معلم مين بتاعك؟ بتقول ايه يا معلم؟ مين بلغ عني؟ الو يا معلم، انا هربت منهم اهو. قدام الراجل لابس بنطلون اسود ولابس شبشب احمر ولابس تيشيرت مرسوم عليه الدين. ايه يا معلم، اسلموا البضاعه ولا ايه؟ قاعد يا اخويا. ثانيه، انت هتستلم البضاعه؟ مش انت تبع المعلم؟ بتقول ايه يا معلم؟ مين بلغ عني؟ تحكي